الحلقة الرابعة من ضبط البيانات في الجداول المنشأة في الإكسل، وسوف أبدأ من هذه الحلقة التحدث عن مهارات لتقليل الوقت والمجهود ورفع الكفاءة. اليوم سوف أتحدث عن مجموعة من الدوال وهي في غاية الأهمية. هذه الدوال right, left, mid, len, concatenate، وهذه الدوال تعمل سويا أو تعمل منفردة. سأقوم بشرح كل دالة وما تقوم به، ثم سنتحدث عن كيفية استغلال واستخدام هذه الدوال في توفير الوقت. على سبيل المثال، الجدول السابق الذي كنا نعمل به نجد أن هذا رقم الوثيقة أو رقم الدروينج، ثم عنده مجموعة من الأعمدة، عمود لنوعية الوثيقة، عمود للديسيبلين، وكل هذه الأقسام أو هذه البيانات مأخوذة من الرقم. فبدلا من أن أقوم بملء هذه البيانات أو هذه الخلايا وأكتبها في كل مرة، يمكنني بواسطة هذه المعادلات أو بهذه الدوال أن أضعها في هذه الخلايا، فيتم تلقائيا اختصاص هذه الأجزاء من الرقم. وكذلك العكس، لو عندي مجموعة خلايا كيف أقوم بتجميعها لوضعها في خلية واحدة. سوف نتحدث عن ذلك. ابتداء سوف أقوم بشرح كل دالة وكيفية عملها. دالة رايت وهي كمسماها رايت من اليمين، رايت، ثم نفتح قوسين، ثم نختار نص معين ما بين علامات التنصيص أو اختيار خلية بها نص معين، ثم فاصلة، ثم عدد أو رقم يمثل عدد خانات. المقصد من الدالة هو أن يقتص أو يأخذ من هذا النص عدد معين من الخانات من اليمين. كذلك ليفت نفس الفكرة، ولكن تأخذ عدد معين من الخلايا من اليسار. ميد سوف نقوم باقتطاع جزء من الخلايا من المنتصف، من الوسط، فنضع النص، ثم نضع بداية الاختصاص، يبدأ قص من أي خانة، ثم عدد خانات الذي سيختصها من النص. لين تستخدم لبيان طول النص. كونكاتينيت تستخدم لتجميع أكثر من نص. هذا ببساطة، سيقوم بشرح كل جزئية على حدة. نبدأ بالرايت. على سبيل المثال، أنا عندي خلية هنا فيها مجموعة من الكلمات، وخلية هنا فيها أيضا رقم من الأرقام. لو افترضت أني أريد أن أقص أو أخذ هذا الرقم فقط، هذا الرقم فقط اللي هو 1003، سوف أدخل بدالة رايت من اليمين على النص وأقوم بقص 4 خانات. ولذلك الأصح هنا أن أستخدم دالة رايت لو أنا أريد هذا الأمر. سوف أقوم بعمل هذا المثال هنا، يساوي رايت، ثم أفتح قوس. النص المراد وضعه يمكنني أن أضغط على الخلية، وهذا يعني أنني اخترت النص الموجود في الخلية أو محتوى الخلية، أو أن أقوم بوضع أي نص ما بين علامات التنصيص بكتابته. سوف يتعامل مع هذا النص ويقص منه عدد الخلايا، عدد الخانات. إذا حددت على الخلية، ثم فاصلة، ثم عدد الخانات التي تريد أن تقصها من اليمين. فأنا أريد الرقم، والرقم مكون من 4 خانات، فسأكتب 4 وأغلق القوس، ثم أضغط انتر. أجد أنه قام بقص 4 خانات من جهة اليمين. طيب، لو لاحظنا رايت وفتحنا قوس، نجد أنه في الشرح للدالة يوجد الأقواس المربعة. هذه الأقواس المربعة، الأقواس المربعة تعني أن هذا الجزء اختياري. يعني دالة رايت
تأخذ جزئين. هذا الجزء اختياري يعني ممكن أن لا أقوم بوضعه. فماذا لو أنا اخترت الخلية ولم أضع أي أرقام؟ سوف يأخذ أول رقم فقط من اليمين. نفس الشيء بالنسبة لليفت، يساوي ليفت. الآن أنا أريد أن أدخل على النص من اليسار وأخذ 4 خانات، فسأضغط على نفس الخلية فاصلة 4 خانات ثم أغلق انتر. أجد أنه قد اختص أو قص 4 خانات من اليسار، من يسار الخلية. كذلك لو كتبت ليفت واخترت الخلية دون أن أذكر عدد الخلايا الذي سيقوم بقصها، سيقوم بقص أول حرف أو أول خانة فقط. مد أنت تريد أن تقوم بقص شيء من المنتصف، ولكي تقوم بقص شيء من المنتصف يجب أن تقول له ابتداء من أين وكم عدد الخلايا التي تريد قصها. ولذلك يوجد في دالة المد 3 أجزاء. الجزء الأول هو النص أو رقم الخلية التي تريدها، ثم الجزء الثاني هو البداية التي سيقوم بها أو يدخل عليها أو يبدأ منها، بداية الخانات، ثم الجزء الثالث عدد الخانات الذي سيقوم بقصها. وليكن على سبيل المثال أنا أريد أن أقص AB ف1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. A في الخانة رقم 10. إذا أستطيع أن أقول يساوي مد هذا النص ثم ابدأ من الخانة رقم 10، وسيأخذ كم خانة؟ 10 و11 A و B، إذا خانتين. أغلق القوس سيظهر معي A B. إذا استطعت أن أقص جزء من النص من الداخل. لن تعطيني طول أي نص، فلو لن ثم أفتح قوس ثم أختار الخلية ثم أغلق القوس انتر. إذا عدد الخانات الموجودة في هذه الخلية 28 خانة. لو جئت هنا يساوي لن لهذه الخلية 62 خانة، فأستطيع أن أعرف عدد الخانات الموجودة في خلية أو في أي نص ما. يعني يمكن أن أكتب هكذا لن ثم أفتح قوس ثم علامات تنصيص لو مسافة performance 5 مسافات أو 4 مسافات، علامات تنصيص قوس، سيعطيني الطول، طول هذا النص بكل الخانات الموجودة فيه بما فيها المسافات. إذا لن أستطيع أن أحصل منها على طول خلية معين. كونكاتينيت نقوم باستخدامها في تجميع أكثر من نص مع بعضهم البعض. على سبيل المثال لو أريد تكوين هذا الرقم يتكون من هذه الأجزاء في خلايا مختلفة، فسوف أقوم بكتابة يساوي كونكاتينيت ثم أفتح قوس BHHU فاصلة علامات تنصيص شرطة علامات تنصيص فاصلة ثم DWG فاصلة ثم علامات تنصيص شرطة علامات تنصيص فاصلة ثم AB فاصلة علامات تنصيص شرطة علامات تنصيص. سوف أكتفي بذلك ثم أغلق ولنرى ما النتيجة. ستجد أنه أخذ أول جزء في الخلية I8 ثم أضاف الشرطة لأننا وضعناها بين علامات تنصيص بعد الفاصلة، ثم الخلية القيمة الموجودة في الخلية I9 ثم شرطة ثم I10 ثم شرطة. إذا هو عبارة عن كونكاتينيت، عبارة عن دل تفتح القوس ثم تضع ما تريد أن تجمعه بجانب بعضه والفاصل بينهما الفاصل، يقوم بتجميع ما تريد على حسب كمية العناصر الموضوعة داخل الدالة. إذن هذه ببساطة شرح كيفية عمل كل دالة من هذه الدوال. سوف نرى إن شاء الله في الحلقة التالية
كيفية استخدام هذه الدوال على سبيل المثال سوف نقوم بأخذ نفس الجدول، وبدلا من أن أقوم بتعبئة هذه البيانات في كل مرة لكل ريكورد أو لكل سجل أقوم بإدخاله، سوف أقوم بعمل هذه المعادلات، وتلقائيا بمجرد أن أقوم بإدخال الرقم والتايتل والعنوان، تلقائيا سيمتلئ هذه البيانات، وبالتالي وفرت على نفسي وقت ومجهود، وضمنت أن القيم الموجودة هنا بدون أخطاء في الكتابة. إن شاء الله في الحلقة التالية إن شاء الله سوف أقوم باستكمال هذه الجزئية بالشرح بالتفصيل على كيفية التعامل مع هذه الدوال. وشكرا لكم.